هاي يا شلة، فاكرين ورق العنب اللي أنا خللته وقلت أجرب هل حينجح ورق العنب ولا لأ؟ يلا بينا حنشوف هل نجح ولا لأ. اليوم بس حتكلم على أقل من مهلي، لأنه في أصحاب الكوريين عايزين يعرفوا كيف يتعمل ورق العنب، وفي أحلى من الفرجة على كيف يتعمل ورق العنب وكيف يتاكل. بصلة صغيرة وطماطماية حفرمهم فرم فرم وحطهم في السالاد بول. السالاد بول أصلا جواه كوبين رز مصري مغسول ومنقوع، وشوية كزبرة ونعناع ناشف أو فريش اللي موجود يعني. وكمان حنفرم البقدونس طق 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 طق. قلبي ليمونة بسرة، ملكك وانتي حرة، تعصري عصير. البهارات اللي شكلتها قرفة وكركم وكمون وملح وفلفل، ونحط ملعقة زيت زيتون. يا بني عرب، طبعا البطاطس ده عارفين ليه صح؟ نقطعه شرايح سميكة ونحطه في قاع القدر. ويا بني كوريا، الحركة دي بتتعمل علشان ورق العنب اللي تحت ما يتحرقش. مرطبان ورق العنب اللي أنا عملته، حماس. ريحة الملوحة أو الحموضة على الأصول. أنا عصرت ورق العنب وبوريكم شكله أهو، وحنحشي الناحية اللي ناعمة تكون برا والخشنة تكون جوا. حلف أول لفة على مهلي علشان اللي ما يعرف ويتعلم ويتنور. كده أنا أكون استهلكت 40 ورقة تقريبا اللي أنا عملتهم بنفسي، والآن حاخد المرطبان الجاهز وأكمل على الناقص. ده مرق دجاج زي بالضبط ماجي، حستخدم نصه بس عشان أنا لا أحب هذه الكيماويات. وكمان ليمونة رابعة غير اللي موجودة في الخلطة، زائد زيت الزيتون. ونغمر ورق العنب بمية سخنة علشان نبتدي نغليها، ونغطيها بصحن عشان ما يتحركوش طبعا. هنغلي في الأول على درجة عالية وبعدين على درجة هادية لمدة ساعة. يعني تدا. طعمه ايه يعني؟ طعمه زي الفل. انا بعد ما غليت ورق العنب، سلقته يعني لمدة ساعة، غطيت عليه وسبته وطلعت برا البيت. ولما سبته حسيت ان البخار عمل شغله واستوى زيادة، الطعم مش هقولك. فاضل بس ان انا اجرب ورق العنب اللي انا خللته.
اللي هو في قعر القدر او الحلة. فهنشوف طعمه ازاي البتاع ده اللي تحت اللي انا عملته. تقريبا هي الطبقة الاولى ونص هي اللي ورقتها معمولة جاهزة. بعد كده الطبقة التحتانية انا اللي عملتها. شفتوا يعني حتى لو انتوا كنتوا خايفين ان لفة الورقة يعني هتفرط كل اللي جوا، مش هيتفرط ان شاء الله عليك. والليمون 3 ليمونات زائد الليمونة الرابعة 4 ليمونات. انا اعتقد انه ممتاز، طعمه رائع. اهو وصلنا للي انا عملته. انا مش عارفة هل انتوا حاسين بفرق ولا لا. تعالوا شوفوا معايا. شايفين الناحية الفاتحة دي 1 2 3 الناحية الفاتحة دي ورقة العنب اللي انا جايباها من اللي هو الريف هنا. وده ورق العنب الجاهز اللي هو تقريبا صنع في تركيا مش عارف ايه. فالناحية الغامقة دي هي الناحية الجاهزة، وده ورق العنب اللي انا خللته. ال6 دول، ال6 ولا ال9 دول، فاهمين؟ فملاحظين دي لمع فيها لمعة اكتر وافتح شوية، ودي غامقة بس تقريبا الملمس نفس الملمس، كله يعني استوى كويس. ده واحد من اللي انا عملته. شوفوا الورقة ده بالذوبان في فمي بشكل غير طبيعي. انا خلاص اعتمدت الطريقة دي. لو مش لاقي مرطبان ورق عنب جاهز في سوبر ماركت كوريا، تروح الريف تسرق لك كم فرعة كده وتخلله في البيت. نجاح في نجاح ان شاء الله. حتى حاسة ان الطعم فريش، حاسة ان انا فعلا كأنك بتاكل ورقة نعناع كده فريش، نفس الاحساس. اسكت انت، لا ده كله لي انا. دي اللي انا عملتها. ده طبعا اللي هو باقي البطاطس. شوفوا انا من فرط الحماس مش قادرة اعبر. الحاجة ام الاختراع، صح ولا لا؟ جاهز ايه ومرطبان ايه وسوبر ماركت ايه، لما يكون عندك اللي هو شجرة العنب قدامك هتسيبها كده؟ يعني هتسيب ورقها يطيح في الخريف ومش هتستفيد منه؟ لا، هتقول يا كوري لو سمحت اديني كم فرعة كده اخللها واعمل ورق عنب. امال ايه؟